الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم الخير البرية. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر
इन्ना अअतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्न शानिअका हुवल अबतर इन्न शानिअका हुवल अबतर सदक़ल्लाहुल अलियुल अज़ीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला वअज्जिल फरजहुम। बावाज़े बुलंदतर सलावत। बावाज़े बुलंदतर सलावत। माशाल्लाह जश्न की रात है। तमाम बरादरान